تعالى ناخدكم النهارده في رحله جوه مفصل الكتف. من هنا هنكمل حكايات كتف بكتف ونشرح كل اجزاء مفصل الكتف. مفصل الكتف عباره عن راس جوه تجويف، لكن الراس دي ممسوكه باربع عضلات اسمهم عضلات الكتف الدواره. العضلات دي مسؤوله عن كل حركات مفصل الكتف. فوق العضلات في مفصل اسمه الاي سي جوينت، وما بين الاثنين في اكياس زلاليه. تعالى اشرح لك تكوين عضلات الكتف الدواره وايه اهميتها ويعني ايه انحشار اوتار الكتف. رحلتنا جوه مفصل الكتف ان احنا هنعرف عضلات الكتف الدواره 1 2 3 4. ازاي العضلات دي مهمه؟ العضلات دي مهمه جدا، مسؤوله عن كل حركه مفصل الكتف. طب بيحصل لها اصابه ازاي؟ نتيجه انحشار راس المفصل ما بين دوران المفصل. العظمه دي اسمها اكروميون او عظمه دوران مفصل الكتف، بتحك في اوتار مفصل الكتف. لما المعيار الحركه وان الحركه بتبقى اجريسيف او عنيف او يحصل خشونه هنا تحت دوران مفصل الكتف، بيحصل اصابه او تجريح في اوتار الكتف، ومن هنا بيحصل القطع سواء جزئي او كلي. استنونا في باقي حكايات كتف بكتف وتكمله حكايه عضلات الكتف الدواره.